अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा टॉपिक, हमारा रुक़िया अल्लाह की तौफ़ीक और उसके फ़ज़ल से है। नाजायज़ ताल्लुक़ात से परेशान लोगों के लिए आज का हम रुक़िया रिकॉर्ड कर रहे हैं। जो भी इस गंदे फ़िअल में, अमल में पड़ चुका है, वो हटना भी चाहे तो हट नहीं पाता। औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ात कायम करता है। ऐसे लोगों के लिए आज का हमारा रुक़िया रिकॉर्ड किया जा रहा है। और इस रुक़िये को कामिल यकीन के साथ और अल्लाह से तौबा, इस्तिग़फ़ार और इसी तरह नमाज की पाबंदी, अल्लाह से दुआ, अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ने से, अल्लाह की तौफ़ीक़ से इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको इस नाजायज़ ताल्लुक़ात से निजात अता फरमाएगा। जैसा कि कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर। बेशक ये नमाज आपको फहाशी और बुरे कामों से रोकती है। तो हमने नमाज की पाबंदी करनी है, बावजू रहना है। इंशाअल्लाह जो छोड़ना चाहे सच्ची नीयत से, सच्चे इरादे से, नाजायज़ ताल्लुक़ात से तौबा करना चाहे, वो उसको गुनाह और कबीह अमल अगर वो समझता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इंशाअल्लाह उसे अमल से, उस फ़ेल से रोक देगा इंशाअल्लाह। उस रुक़िया को ऐसे शख्स को बार बार सुनाया जाए, बार बार इस रुक़िये को सुनाया जाए, इंशाअल्लाह ये कबीह अमल उससे दूर हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद कर बावज़ू होकर रुक़िये को सुनना है इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सअल साइलुम बिअज़ाबिन वाक़िअ लिलकाफ़िरीन लैस लहू दाफ़िअ मिनल्लाहि ज़िल मआरिज तअरुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैहि फ़ी यौमिन कान मिक़दारुहु 50,000 सनह फ़ास्बिर सब्रन जमीला इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु क़रीबा यौम तकूनु अस्समाउ कल्मुहल व तकूनुल जिबालु कल्इहन व ला यसअलु हमीमुन हमीमा युबस्सिरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनीह व साहिबतिही व अख़ीह व फ़सीलतिही अल्लती तु'वीह व मन फ़िल अर्ज़ि जमीअन थुम्मा युनजीह कल्ला इन्नहा नज़्ज़ाअतन लिश्शवा तद'ू मन अदबर व तवल्ला व जमअ फ़अवा इन्नल इंसान खुलिक़ हलूआ इज़ा मस्सहु अश्शर्रु जज़ूआ व इज़ा मस्सहु ख़ैरु मनूआ इल्लल मुसल्लीन الذين هم على صلاتهم دائمون والذين هم في أموالهم حق معلوم
للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتلوا ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم وأنتم لا تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. इस रुक़िये को दिन में कई दफ़ा सुने इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से इंशाअल्लाह जितनी भी नाजायज़ ताल्लुक़ात की बुरी आदत बुरा फ़िअल है अल्लाह के हुक्म से वो छूट जाएगा इंशाअल्लाह।